فتوشحها بذلك البساط الرائع الذي يأسر القلوب ويدغدغ المشاعر والأحاسيس في هذا الملتقى الروحي الذي تحتضنه ترميلات، والتي حباها الله من نعمه وجعلها بمائها العذب الزلال تروي الأرض والإنسان وتعزف سمفونية أخاذة، سمفونية الماء والخضرة، والتي تردد صداها هضاب والماس وأرض قبائل زيان. هذه القبائل التي سجلت عبر التاريخ بدماء أبنائها الزكية الطاهرة صفحات مجيدة من تاريخ النضال ضد الاستعمار الفرنسي الغاشم، وكتبت ملاحم بطولية من أجل استقلال هذا البلد الآمن تحت القيادة الحكيمة للأسرة العلوية الشريفة. وهي اليوم تواصل مسيرة النماء والبناء والتشييد تحت القيادة الحكيمة والنيرة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله، رائد مسيرات التنمية. أيها الحضور الكريم، بمناسبة هذا اللقاء الروحي فإننا نرحب بهيئات المجتمع المدني وقبائل الصحراء المغربية والمجتمع المدني بإقليم الخميسات وإقليم قلعة الصراغنة وإقليم الحوز وإقليم أكادير وسيدي يفني وقلميم وطنطان وأسساك والعيون والسمارة وبوجدور والداخلة. كما نتقدم بعظيم الشكر وجزيل الامتنان وكبير العرفان لكل الحاضرين القادمين من إقليم الحوز بالأطلس الكبير، ومن زمران الشرقية بإقليم قلعة الصراغنة أستاذ عبد الله بولاه من إقليم الحوز، والذي ذكرنا بأن نشكر السيد الحاج عمر التركزي القادم من سيدي بطاش على حضوره لحفلنا هذا، ونتمنى له الشفاء العاجل. نلتقي مع أهل الدار مع جمعية زاوية سيدي عبد الرحمن الركاز في كلمة ترحيبية يلقيها النائب الأول للسيدة رئيسة الجمعية الأستاذ عبد الله بولاه من إقليم الحوز، فليتقدم مشكورا. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين. ضيوفنا الأعزاء، نرحب بكم في هضاب والماس بزاوية سيدي عبد الرحمن الركاز، فمرحبا وسهلا بكل القادمين من كل ربوع المملكة ومن خارج أرض الوطن. نحيي فيكم هذا الحضور المتميز والدائم، ونتمنى لكم في مقاما سعيدا في زاوية سيدي عبد الرحمن الركاز، والتي تنظم هذه السنة الدورة 11 من الملتقى الروحي للزاوية، والذي اخترنا له هذه السنة موضوع القبيلة والزاوية آليات أساسية لتفعيل الدبلوماسية الموازية والدفاع عن المصالح العليا للوطن وقضاياه الكبرى. وبهذه المناسبة ننظم مجموعة من الأنشطة الموازية، إلا أن الظروف الطبيعية والمناخية حالت دون أن
نتمكن من مجموعة من الأنشطة التي كانت مسطرة في البرنامج العام لهذا الملتقى، والذي ينظم على مدار 3 أيام من 13 و14 و15 أبريل لهذه السنة. والحمد لله على أمطار الخير التي هطلت بغزارة بمنطقة والماس وترميلات، وهي مناسبة نشكر فيها الله تبارك وتعالى على نعمه. وهذا هو دور الزوايا ودور هذا الملتقى التي نلتقي فيه ونصل الرحم مع إخواننا وأبناء عمومتنا وجميع من له علاقة بنا، خاصة الإخوان القادمين من الأقاليم الجنوبية للمملكة ليصلوا الرحم مع إخوانهم في منطقة هضاب والماس والمدن المتواجدة بالمنطقة الشمالية للمملكة. فمرة أخرى أهلا وسهلا بكم في زاوية سيدي عبد الرحمن الركاز. ولا يفوتني أن أرحب بحرارة بعد الترحيب بالجميع بالحاج عمر التركزي مقدم زاوية سيدي عبد الرحمن الركاز بمنطقة زعير سيدي بطاش، ونتمنى له الشفاء العاجل، ونتمنى أن نكون حاضرين بهذه الوفود وبهذه الوجوه النيرة والطيبة في الموسم الذي سينظم هناك إن شاء الله. فمرة أخرى أهلا وسهلا بالجميع، ونتمنى لكم مقاما طيبا بين ظهرانينا، وشكرا. عن فعاليات المجتمع المدني بعوين تركز بإقليم السزاك، هذا الإقليم المجاهد والمناضل، والذي يقف وقفة رجل واحد ضد المرتزقة وضد أعداء الوحدة الترابية، والذين يقفون صفا واحدا وراء صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله، ومع الأستاذ توفيق يسلموا. وأخص هنا بالذكر جمعية زاوية سيدي عبد الرحمن الركاز التي أتاحت لنا هذه الفرصة لصلة الرحم بأبناء العمومة أينما كانوا شمالا أو جنوبا أو بوسط المملكة. ففعاليات المجتمع المدني تلعب دورا مهما في الدبلوماسية الموازية، وتلعب أيضا دورا طلائعيا للوقوف في وجه جميع أعداء الوحدة الترابية. وأخص بالذكر هنا يعني الظروف العصيبة التي نمر بها الآن، ورغم كيد الكائدين فإن قبيلة تركز فهي مستعدة للدفاع عن الوحدة الترابية، ومستعدة أيضا ليس فقط شفويا لكن في أرض الميدان. فلنا من الرجال، والتاريخ سجل بطولات لأبناء هذه القبيلة، وباعتبار أيضا أن الزوايا كانت تلعب أدوار طلائعية منذ فترة ما قبل الاستعمار وما بعد الاستقلال، فالزوايا ظلت دائما لها علاقات بالأسرة العلوية. ومن هنا فباسمي أيضا وباسم فعالية المجتمع المدني بعون التركز كنتمناو من السلطات من المجالس المنتخبة بالخميسات، المجلس الإقليمي والمجلس الجماعي والمجلس الجهوي، يساعدوا هاد الناس ويساعدوا هاد الزاوية في النهوض بالأوضاع ديالها. ولما لا بناء مدرسة هنا بترميلات تمثل قبيلة تركز، وبالتالي إعطاء واحد يعني نعطوا واحد الصبغة وطنية لهذا الملتقى، ويكون حضور أكبر، ويكون يعني عنده واحد الصدى أكبر، ونهضوا بهذا بالمنطقة. وشكرا جزيلا. راني بعد ماني موجه الكلمة غير هذا الشيء اللي عطا الله، المهم رانا عيانين كيف دخلنا من الطريق. أيتها السيدات وأيها السادة من إقليم السزاك، نعود إلى قمم الأطلس المتوسط، وبالضبط إلى إقليم الحاجب، حيث نلتقي مع مجموعة ألمو يوغا وغبالو إنشاد قروان إقليم الحاجب. طلبنا لكم ضيف الله باسم الجمعية الميوغا وغبالو إقليم الحاج بن الشادة قروان شعراء،
حنا طلبنا ضيف الله وهذا الشيء عجبنا. كنشكروا هاد الناس اللي دايرين هاد الحفله في هاد الزاويه، وكنشكروا الحاجه مباركه والحاج عمر والناس كاع اللي جايين ضيوف ديالهم. كنقولوا الله يجعل الملاقه رحمه، والله يجعل هاد الشيء يكون تبارك الله يكون مزيان. وهذا الشيء عجبنا بزاف. واول مره حنا جينا سمعنا دابا بان راه 11 باش داز هذا سميتو يديروا هذا المهرجان، وحنا اليوم اول مره عندنا. كنشكروا هاد الناس وفرحنا لكم وعجبنا هذا الشيء، وكاينه النيه وكاين المعقول. وبهذا الرؤيه ديال سيدنا ديال الله سبحانه الا هو جا هو هذاك وجات وكل شيء مزيان تبارك الله. والله الله يجعل الملاقه رحمه، والله ينصر سيدنا محمد السادس، الله ينصرو، الله يعاونو، الله يشافيه هو والاسره ديالو، مولاي الجليل مولاي الحسن ومولاي رشيد، الاسره العلويه الله يخليها لنا. وحنا نشاده كي قالوا الكلام كنهضروا على الطبيعه، ما عندناش الثقافه ما عندناش القرايه، وسمحوا لنا هذا الشيء اللي كنعرفوا. والله يجعل الملاقه رحمه والله يشافي الجميع، والحمد لله رب العالمين. ونبدا بسم الله يا فمي، ونبدا بك يا اللي مكلف بينا. وهو عالم شافنا مجموع، وربي وحده ما معاه البشر. وهو اللي خلقنا عطالينا وباش نعيشوا الروح ورزق ديالو. واسعى لك العفو يجي مرسول، وتعطيني الصبر بين يديكم. واسعى لك العفو يجي مرسول، وتعطيني الصبر بين يديكم. واسعى لك العفو يجي مرسول، وتعطيني الصبر بين يديكم. واخا كاين اللي خطا فيا، ونسمح له ونغسل القلب ديالي. ويلي شاد فيك طريق الله، ومضمونة الجنة تجي قدامه. ويلي كيسرقوا كلا الحرام، وغدا كيحرقوا الفعل ديالو. ويلي دار شي راه كيلقاه، والدنيا فايته غير كتلينا. ويلي دار شي راه كيلقاه، والدنيا فايته راه كتلينا. ويلي دار شي راه كيلقاه، والدنيا فايته غير كتلينا. وربي تسلط اللي مشى غلط، يا وتنهي راسك الله كيخزيكم. وسقسي شوف الحفاب فين مشى، واش اللي زاد مازال في الدنيا عاش. وينسيتي الموتى المنافق، يا وتبقى في الظلام ومشى والبولط. وصلي عاود وصوم كل حلال، يا والغطى من الفروض اللي منزول. وصلي عاود كل صول حلال، ويصلي اللي منزولين. وصلي عاود وصوم كل حلال، ويصلي المفروض اللي منزولين. وغدا وعرفوا راه تمشي المقابير، يا وسعدتك يا اللي مفرش بخير. يا ومن اللي يجيلك يموت يا البخير، يا وتما عاد حصله في جهنم. ويلك تزكي وعالشرطي، يا وهما كلي يفكوك من البنيقه. هكا كاين اللي بغى الايمان، يا ويحضيك هنا كيلي زوينه. وهما اللي بغى كاين الايمان، ويحضيك هنا كيلي زوينه. ويحضيك هنا الايمان، ويحضيك هنا كيلي زوينه. وما غاديش تلقى البرابور، يا وما غاديش تديو في الزربيات. يا وما غاديش تدي الكومبلي، يا وليتي في الصندوق في البيلا. خليتي الخيرات في الدنيا، يا وما كدومش وكتشوه بيكم. يا وهادي اللي صعيبه ينفتو، يا وطيعوا الله باش يستجب ليكم. وهادي اللي صعيبه ينفتو، يا وطيعوا الله باش يستجب ليكم. وهادي اللي
اللي صعيبة إذا فقتو يا وطيعوا الله باش يستجب لياكم. وعرفوا دايما راه غير نمشي ويا وتدينا المسكين لا الشبعانين ودير الفوقي ولا كون بالسفلي وما تنساش الرحيله العبد الباخيل وكتحضي غير الخواض والمنكار وراه الشيطان الملعون كيجريكم ولكني راه بعزراين بالعصا والله يهدينا نكونوا شوي مزيانين ولكني راه عزراين بالعصا والله يهدينا نكونوا شوي مزيانين ولكني راه عزراين بالعصا والله يهدينا نكونوا شوي مزيانين. واللي ملهي بالسياسه الخاويه واللي غرته الحياه في كديفو وفين النبي وعمر فين مشى واللي باقي طمعين يشري وربيلت وخاتبني وتعلي وداك الشي غادي يبقى تيفرقوا وشديتو غير بوت العود والحوض وطراب عليك وما بقى لك الخروج من البلاصه غير بوت العود وطراب عليك وما يبقى ليش الخروج من البلاصه غير بوت العود والطراب والحود عليك ما يبقى ليش الخروج من البلاصه وما تمشي شايل السوق ديك الدار وغير انت ما يدخلوا عليك الجيران وما تلقاش تما ولا الفلوس وغير عمل غادي يجلس حداكم وما تمشيش للعرسول في الشتا وما تمشيش للحمام تغسل بخير وما تلقى مرسيدس باش تدور وما بقى قاع تمشي على رجليكم وما بقى مرسيدس باش تدور وما بقى قاع تمشي على رجليكم ما بقى مرسيدس باش تدور ما بقى قاع تمشي على رجليكم وغير الدودي بدالك في الصحة وما تلقاش رجمول الباب يزوروك وخاتمك ما يسمعوك شاي الناس ما كيلقاش طبيب الطريق يداويك واخا يبكي والدراري صغار عليك ولكن حكم الله ما عنده فين وغير يشوفوا تصويره وتا يبغي وديك الساعه يهبلوا وما صبروش وتا يشوفوا تصويره وتا يبكي وديك الساعه يهبلوا وما صبروش غير يشوفوا تصويره وتا يبكي وديك الساعه يهبلوا وما صبروش والروح اللي عندنا غير الامانه وكاين مولاه ربي كبير الداوم ونهارنا الليل فاش يبغي يدي وبحالينا كان الكاس في الطبله طاح وما بقى ما جمع فيه غير نساء ولا بد غنتبعو ويهزونا واللي مبليين بالكبرين والله سيدي النبي ما يشوف هادو واللي مليين بالكبرين دمو والله سيدي النبي ما يشوف هادو اللي مليين بالكبرين دمو والله سيدي النبي ما يشوف هادو وعلى الشيطان مطرود من الجنة ودار الخطا وما حشاي براسو وراح شوم عليك المخرويض واشيب على راسك وراك يدعيكم وطاحوا لك السنان والضروس مشى واخا حطيتوك العشا وما قديتيش وبركه من الغشاق للإيمان واطلب الله يغفر لك ترجع بيا اخي وبركه من الغشاق للإيمان واطلب الله يغفر لك ترجع بيا خير وبركه من الغشاق للإيمان واطلب الله يغفر لك ترجع بخيرها. نبقى دائما مع إقليم الحوز وفي كلمة عن هذا الإقليم المجاهد وعن تلك الأرض الطيبة المعطاء ونلتقي مع كلمة جمعية تبقال للفنون الشعبية تلقيها الأستاذة خديجة الكامل فلتتقدم مشكورة. وقبائل لنتعارف والصلاة والسلام على محمد النبي الأمي الذي أخى بين أصحابه القائل لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أطلب من الجميع قراءة الفاتحة ترحما على روح أبي أخينا ورئيس جمعيتنا الحاج
محمد عمر البوزيدي وجميع موتى المسلمين، وإنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله من الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم. تتسابق الكلمات وتتلاحم العبارات لتنظيم عقد الشكر الذي لا يستحقه إلا أنتم، إلا أصحاب التميز والأفكار النيرة. أزكى التحيات وأجملها وأندرها وأطيبها أرسلها لكم بكل ود وحب وإخلاص. تعجز الحروف أن تكتب ما يحمل قلبي من تقدير واحترام، وأن تصف ما أختلج بملء فؤادي من ثناء وإعجاب. كلمة حب وتقدير وتحية ووفاء وإخلاص. تحية ملؤها كل معاني الأخوة والصداقة. تحية من القلب إلى القلب. بادئ ببدء أن ألقي كلمات الشكر والامتنان أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني أعضاء جمعية تبقى للفنون الشعبية، وكذا الجمعيات الأخرى الوافدة من إقليم الحوز، بمناسبة افتتاح فعالية الملتقى الروحي السنوي بدورته 11 بزاوية سيدي عبد الرحمن الركاز قبيلة تركز، المقام بزاوية الترملت، جماعة والماس، إقليم الخميسات. أعطر التحيات وأطيب المنى إلى أصحاب القلوب والنفوس الأبية عبر نفحات النسيج وأريج الأزهار وخيوط الأصيل، فأزف شكرا من الأعماق لكم متمنا عاليا مجهوداتكم الجبارة. فليس في هذا المقام وبعد نجاح هذا الحفل المبارك والملتقى الميمون لا يسعني إلا أن أهنئ أبناء قبيلة تركز الذي هم جزء لا يتجزأ من هذا النجاح، إذ لم تبخل في الدعم والعطاء ما استطاعت. ولا يفوتني أن أهنئ القائمين والمنظمين وأشكرهم جزيل الشكر على حسن التنظيم، وعلى رأسهم رئيسة الجمعية الحاجة مباركة يشعار وزوجها الحاج محمد وأعضاء الجمعية. ونشكر كذلك السلطات الإقليمية والمحلية والدرك الملكي والقوات المساعدة والوقاية المدنية والمجتمع المدني. والشكر موصول كذلك لجنود الخفاء الذين عملوا بجهد وإخلاص لإنجاز هذا العمل الخير وإنجاحه. فنجاح هذا الملتقى نجاح لرئيسة الجمعية السيدة يشعار ولقبيلة تركاز وللجهات كلها، وهنيئا للحضور جميعهم إخوة وأخوات. وأتمنى أن يكون هذا الحفل بداية لاحتفالات أخرى ونجاحات أخرى إن شاء الله، كما ننوه بالذين اختاروا هذا الشعار الجديد لهذه الدورة وأحسنوا صنعا، إذ فعلوا ولن يغفلوا قضية الوطن. فقد شهدت أقاليمنا الجنوبية تطورا خطيرا وتحركات استفزازية من قبل الخصوم ومؤامرة من أعداء الوطن. علينا أن نتصدى لها بحزم وعزم وتبصر، مجندين وراء قائدنا المفدى مولانا أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس نصره الله، والذي نستبشر خيرا بشفائه وتفاؤل كثير بإنجازاته وعمله الدؤوب في بناء صروح التنمية وتشييدها، ساعيا في تحقيق سعادة شعبه وازدهاره. ولم يأل جهدا منذ أن اعتلى عرش أسلافه الأمجاد، أدام الله عزه ونصره وكلل بنجاح أعماله وخلد في الصالحات ذكره، أبقاه الله رمزا وذخرا وملاذا للعباد والبلاد، وقر عينه بولي عهده ووارث سره ومجده مولانا الحسن، حفظ الله والأسرة العلوية من كل سوء ومكروه، وأدام الله علينا نعمة الأمن والإيمان والأمان في هذا البلد. بغيت وأشكركم ثانية يا أبناء قبيلة تركاز، ثانية على سعة صدوركم وكريم عطائكم، وهذا كله من طيب أصلكم
وكريم محتدكم وسمو خلقكم. وأشكر كذلك ضيوفكم القادمين من مختلف مدن البلاد، من مدن بلادنا العزيز، وهم شموس وأنوار للملتقى، ويشرفنا أن نلتقي بهم وكم نتوق للتواصل معكم، فنحن وأنتم وضيوفكم إخوة، وسنظل بإذن الله إخوة متحابين متآزرين معطائين في المنتديات والمهرجانات ومختلف اللقاءات، لا نتوانى أبدا عن فعل الخير والأمر به بعد القول، إلا مقعدا ومعترفا بالعجز عن واجب الشكر. نتمنى من الله عز وجل لكم الصحة والعافية على ما قدمتموه لنا من أحاسيس نابعة من قلوبكم، وأدام الله عزكم وأدام عطاءكم. بارك الله فيكم ووفقكم وأحسن إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله. كما أنها تشرف على المركز الموجود بمدينة القلميم، مركز تصفية الدم، فليتقدم الأستاذ الحسين الحسيني لإلقاء كلمة عن جمعية سيدي الغازي بإقليم قلميم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم هيكل المكتب المسير لجمعية سيدي الغازي العمل الاجتماعي لجمعية سيدي الغازي العمل الاجتماعي والتربوي بقلميم، نشكر جمعية زاوية سيدي عبد الرحمن الركاز على دعوتنا لحضور فعالية هذا الملتقى الروحي الديني الثقافي الرياضي والفني، والشكر موصول كذلك إلى كل من ساهم من قريب ومن بعيد في تنظيم هذه الفعاليات. وختاما نتمنى لجمعية سيدي عبد الرحمن الركاز التوفيق في الملتقيات القادمة إن شاء الله، وشكرا. لمشاركتنا الأفراح بهذه المناسبة السعيدة من إقليم الحوز بالأطلس الكبير، نطير إلى جنوب المملكة المغربية وبالضبط إلى إقليم قلميم